البخاري اسمه الحقيقي محمد الجعفي، اتولد في مدينة بخارى بأوزبكستان بعد حوالي 200 سنة من موت محمد أو الرسول. البخاري دوت شخص عادي جدا، التقديس اللي انت النهارده بتسمعه عليه دوت ما كانش موجود في عصره، ده تقديس اتراكم على مدار مئات السنين من بعد موته. البخاري في عصره كان زيه زي أي حد تاني، كانت في ناس بتحبه بتدافع عنه، بس كانت برضه في ناس تانية بتقول عليه إنه كذاب وبيألف والمفروض محدش يثق في كلامه. عمو البخاري حكى عن قدراته كتير، حاجة من ضمن الحاجات اللي قالها إنه لما كان طفل كان حافظ أكتر من 70,000 حديث. Now isn't that a load of horse shit? انت مش قادر تستوعب حجم الرقم دوت، فخليني اقربها لك. كتاب صحيح البخاري نفسه بيتكون على حسب الطبعة من 6 مجلدات، 2000 صفحة، أكتر من 7000 حديث. ده يعني إن البخاري وهو طفل كان حافظ قد كتابه ده 10 مرات، 60 مجلد، 20,000 صفحة، ولو الصفحة فيها في المتوسط حوالي 450 كلمة يعني 9 مليون كلمة. ده غير انه قال انه كان حافظ الاحاديث كلها باسماء الرواه وسنين ميلادهم ووفاتهم وكان عايشين فين، واسم امه وابوه واخواته ونسوانهم وعمامك وعماتك وخالاتك. عايز اعرف بيشتغل ايه، بينام على انهي جنب. انت يمكن تقول ان ده شيء عادي، قدراته مثلا، بس خليني اثبت لك ليه الكلام ده كذب. طبعا بغض النظر عن ازاي وهو طفل لحق يسمع 70,000 حديث، وازاي لقى القدر دوت من الاحاديث في بيئته اللي هي كانت بيئة صحراوية، بس خلينا نعديها. طفل صغير يعني المفروض مثلا عنده من 5 ل 12 سنة، ولنفترض مثلا انه كان بيسمع 10 احاديث في اليوم وما عندوش طبعا لا اجازات ولا اي يوم راحة ولا اي ساعة بيريح فيها. This guy is really good. ده يعني انه عشان بس يسمع 70,000 حديث هيحتاج 19 سنة. ده لو تخيلنا برضو انه كان بيحفظ اي حديث يسمعه من اول مرة وما كانش بيقعد مثلا يكرر فيه عشان يحفظه. فتعال نفترض انه بدأ يحفظ وهو في حضانة 5 سنين مثلا، يعني عقبال ما يخلص 70,000 حديث هيكون عمره ساعتها 24 سنة. ازاي بقى كان بيقول انه هو طفل حافظ 70,000 حديث؟ لدخلة إنك لميت وإنهم لميتون. تعال ناخدها من الناحية العلمية. أساسا ما ينفعش حد يحفظ 70,000 حديث، العقل البشري غير قادر على حفظ هذه الكمية من المعلومات. 20,000 صفحة، 9 مليون كلمة وهو لسه طفل، انت عبيط ولا ايه؟ طبعا مستحيل، إلا لو كان مريض بأمراض معينة زي الأوتيزم أو الإكوار 7 سيندروم أو أي أمراض تانية ممكن تخلي العقل ما يقدرش ينسى أي حاجة يشوفها أو يسمعها، وفي المقابل بتخليه عاجز على إنه يؤدي أي وظائف عقلية تانية بصورة طبيعية. مريض يعني. ابنك عنده blood accumulation in the brain. أكتر شخص دخل موسوعة جينيس للأرقام القياسية كان واحد صيني اسمه شاو لو، الصين حلو. حفظ حوالي 68,000 رقم متتالي. لو هنحول كل رقم لكلمة على سبيل التقريب يعني كده البخاري يبقى حفظ على الأقل 132 ضعف قدرة حفظ شاو لو وهو طفل. صباح الفل. الكلام ده غير علمي، الذاكرة البشرية بتحفظ الأحداث المهمة بس. لو كانت العملية بالصورة دي كان عقلك هيتملي بسرعة رهيبة جدا في غضون أيام، لأن ليه مساحة تخزين محدودة، خصوصا إن كل حاجة هتشوفها وكل حاجة هتشمها وكل حاجة هتسمعها وكل خطوة وكل حركة وكل فكرة هتخطر على بالك العقل هيعتبرها ذاكرة. ده رأي الطب. المهم البخاري قال انه لما كان عنده 16 سنة سافر من مدينته هو ومامته واخوه عشان يحجوا في مكة، لكن هم رجعوا وهو فضل. قال انه قعد لمدة 2 سنين في مكة، بعدين سافر المدينة المنورة لما كان عنده 18 سنة، وبعدها قال انه لف الجزيرة العربية كلها وسافر بغداد والبصرة والكوفة ودمشق والقدس ومصر وطلع القمر ونزل، وفضل يسافر لمدة 16 سنة، جمع فيهم 600,000 حديث، وفي النهاية كذب منهم 593,000 حديث وما سابش غير حوالي 7,500، وقال ان دول بس هم الصادقين، وعمل بيهم كتاب صحيح البخاري ده. اولا لو ركزت بس على النقطة ديت هتفهم قد ايه العصر ده كان عصر كذب وتأليف وفبركة. 600,000 حديث ما طلعش منهم غير ب 7,500 بس. ده يعني ان حوالي 99% من الاحاديث اللي اتقالت عن محمد كانت كذب. ده يعني theoretically ان من بين 100 شخص مسلم كان في واحد بس منهم صادق، وده لوحده كفيل اساسا انه يخليك تشك في الواحد المتبقي ده، يخليك تشك اساسا في البخاري نفسه. كلنا معانا ربنا في القعدة دي ونعم بالله. البخاري قال انه عشان يتأكد من مصداقية كل حديث كان بيسأل 1 و2 و3 وبيسمع من دوت ودوت، وبيتحرى عن مصداقية اي واحد يجي يقول له حديث عند اهله وجيرانه عشان يعرف يعني اذا كان الشخص دوت صادق في حياته العامة ولا لا. الطيارة حلوة. البخاري بالدقة اللي وصف بيها ازاي كان بيجمع كل حديث دي يديك فكرة عن ان اي حديث كان ممكن يفضل فيه مثلا شهر عشان يتأكد منه، لكن
لغرض التبسيط على عمه البخاري هنفترض انه كان بيسمع حديث كل ساعة مثلا، وبيتأكد من مصداقية نفس الحديث مش في اسبوع ولا في شهر بل في نفس الساعة. ولو قلنا ان البخاري مثلا كان بينام وياكل ويشرب ويخرج ويجي قول في 10 ساعات في اليوم وما بيعملش حاجة تانية طبعا في حياته خالص غير انه بيسمع احاديث غيره قالها، ده يعني انه كان بيسمع ويتأكد من مصداقية 14 حديث يوميا. إذن 600,000 حديث هنقسمهم على 14 حديث في اليوم، يعني كان بيقعد 40,000 يوم، وهو قال إنه عمل الكتاب دوت في 16 سنة بس. ده غير إنه ما كانش مخصص 16 سنة دول عشان كتابه ده بس، لا ده هو معدي كده بالمرة ألف 18 كتاب كلهم بنفس حجم الكتاب دوت واكبر منه كمان. Well, first of all, through God all things are possible, so jot that down. بعدين البخاري قال انه كان حافظ 70,000 حديث لما كان صغير، بس قال انه لما كبر كان حافظ 300,000 حديث، منهم 100,000 حديث صحيح و200,000 حديث ضعيف. فاكرين الرقم اللي قلناه في الأول اللي هو 9 مليون كلمة على 70,000 حديث؟ كده يبقى هو كان حافظ أكتر من 38 مليون كلمة، أكتر من 240 مجلد، 558 ضعف قدرة شاولو اللي هو دخل بيها موسوعة جينيس في الحفظ. الكلام ده ينفع بس في حالة واحدة بس عشان نكون مع الحق يعني، عند الحاجة. والله العظيم هتنزلوا تحت هتشوف الويل. بعدين معلش يعني في نقطة، يعني دلوقتي هو بيقول انه كان حافظ 100,000 حديث صحيح و200,000 حديث ضعيف، صح؟ ازاي بقى؟ ازاي هو كان حافظ 100,000 حديث صحيح وهو بنفسه قال انه لف العالم كله عشان يجمع كل الاحاديث الصحيحة وفي الاخر ما لقاش غير 7,500 بس؟ راحوا فين بقية ال 93,000 حديث صحيح اللي المفروض انه حافظهم؟ ما كتبهمش ليه في كتابه اللي هو مسميه بنفسه الجامع الصحيح، يعني بيجمع فيه كل الاحاديث الصحيحة. أول دليل بيثبت إن اللي في الكتاب دوت كذب هو في الحقيقة القرآن نفسه. القرآن نفسه دليل على إن البخاري كذاب. مال ازاي بس؟ ما أنا هقول لك ازاي. مش سألتني السؤال؟ لا بس أجاوب بقى سيادتك. طبعا أجاوب سيادتك. القرآن أكد 100 مرة وقال إن محمد ده بشر زيه زي أي حد تاني، إنسان عادي يعني مش صانع للمعجزات. في آيات كتيرة جدا فيها القرآن كان بيتكلم على لسان الناس اللي ما كانتش مصدقة قصة محمد على إنه نبي وكده. الناس دي كانت كل شوية تقول لمحمد ورينا ولا معجزة واحدة بس وإحنا نصدقك. فعلا شعب حساس. بس في الحقيقة محمد ما كانش معاه معجزات، عشان كده كان كل شوية يقول إن الكتاب اللي معاه دوت هو المعجزة بتاعتي. القرآن كان هو معجزة محمد. آخر مرة تقول الكلمة دي بتستفزني جدا، بكرهها. تكرار الآيات اللي كانت بتقول إن محمد ما عندوش معجزات دليل على إن دي كانت أكتر حاجة الناس ماسكاها عليه ساعتها. الناس كانت عارفة إنه شخص عادي زيهم، لكن الكلام دوت بقى عكسه تماما موجود في الأحاديث اللي فيها بيتوصف محمد على إنه شخص بركة أسطوري. سكلة المعجزات دي عنده حاجة روتينية يومية عادية. من ضمن المعجزات دي مثلا حصلت في غزوة الخندق لما واحد من أتباع محمد جاب لمحمد نعجة صغيرة كده عشان يديها له ويأكلها له. الراجل اتفاجئ إن محمد نادى كل الجيش بتاعه عشان ياكلوا معاه، وكانوا كل ما الجنود بياكلوا الأكل مش بينقص بل بيزيد. اعقلوا كلمة. الغريب بقى مش في بس إن الكلام دوت متناقض مع القرآن لما قال إن محمد ملوش معجزات، لا الغريب هو إن نفس القصة دي اتقالت بالحرف في الإنجيل لما المسيح زود العيش للناس لما ما كانش فيه أكل. كان كل ما الناس بتاكل الأكل مش بينقص بل بيزيد. القصة منقولة بالحرف من الإنجيل بس بدل عيسى خلوها محمد. كله من عزايا انت بتعمل كده ليه؟ لان كله فادي. قصة تانية مثلا واحد من الجنود كان متعور في عينه جامد لدرجة إن عينه كانت مخلوعة من مكانها. راح محمد بكل بساطة شديدة مسكها رجعها مكانها وخفت وبقت احسن من الاول كمان. او مثلا لما محمد كان بينزل المطر، او لما كان بيكلم الشجر، او لما كان بيكلم الحيوانات. كل المعجزات ديت لو كانت حصلت فعلا في الوقت اللي كان عايش فيه محمد ما كانش محمد هيتعرف انه شخص عادي ملوش معجزات، ما كانتش الناس كل شويه هتقول له خلصنا بقى فين معجزاتك، وكان القرآن بنفسه هيذكر المعجزات ديت. يعني نفكر شويه، القرآن هيشتم ابو لهب ويقول له تبا لك انت ومراتك، ومش هيهتم بالمعجزات دي ايهما يتذكر، نشتم ابو لهب ومراته ولا نقول المعجزات الخارقه للطبيعه دي عشان نفيد بيها الاجيال القادمه مدى الحياه؟ ايهما اهم يتذكر؟ ما بتعديش انت يا لولو، ما بتعديش حاجه. طيب الاحاديث دي ايه يعني؟ البخاري هو اللي مؤلفها؟ مش شرط. محمد كان معروف انه شخص عادي ملوش معجزات، ودي كانت حاجة مش في صالحه. يعني حتى لما كان موجود بنفسه بكلامه بشخصيته بحروبه بغزواته ناس كتير قوي ما صدقتهوش وكانت فاهمة انه انسان عادي، فما بالك بقى لما يموت؟
محدش هيأمن بيه. عشان كده الناس اللي جم بعده من قبل حتى ما يتولد البخاري ألفوا له القصص اللي زي دي عشان يعظموا منه. يعني إذا كان دلوقتي اللي المفروض إن هو عصر العلم والكوانتم فيزيكس والبايوكيمستري الناس بتقول على أي شخص جاهل بس بيتكلم في الدين إنه راجل مبروك وبيرجع الأعمى بصره وبيشفي العيان وبيخرج العفاريت وبيعمل، عايز الناس اللي كانت عايشة في عصر المعيز والخيم ديت ما تقولش على أكتر شخص أسطوري بالنسبة لهم إنه مبروك وليه معجزات. فكرة أنا مش مصري. كتاب البخاري والاحاديث عموما لما بتيجي تتكلم عن محمد او تحكي قصص عليه بتتكلم كتير قوي عن مدينه اسمها مكه وانها كانت هي مصدر التجاره ومصدر العباده و لما الواحد يسمع عن اهميه مكه في الاحاديث هيفتكر ان العالم كله كان عارف مكه ديت. ولا انا غلطان؟ لا صح. بس من بين كل الوثائق التاريخيه على مدار السنين دي كلها مفيش ولو وثيقه واحده ذكرت كلمه مكه نهائي، ناهيك عن اي تجاره حصلت هناك، بل ان مفيش ذكر القبيله اسمها قريش اساسا. بل عشان اصدمك اكتر، لا مش هتصدقني والله، مفيش وثيقة تاريخية واحدة أو أي أدلة أركيولوجية أو أثرية بتقول إن كانت في معركة حدثت اسمها أحد أو بدر أو خيبر أو تبوك أو الخندق أو أي حرب من الحروب اللي اتقال إنه خاضها محمد ومات فيها عشرات الآلاف دي. عامة إننا نحاول نحكي عن التناقضات التاريخية ما بين اللي مكتوبة في الكتب الإسلامية وبين المكتوبة في كتب التاريخ الحقيقي فمش هنخلص. في نفس الوقت اللي فيه الكتب الإسلامية بتقول إن الحكام المسلمين استعمروا الدول بالحب، المؤرخين كلهم كانوا بيقولوا عكس الكلام ده. في نفس الوقت اللي فيه واحد اسمه الطبري يجي بعد 300 سنة من دخول المسلمين فلسطين من دماغه كده يقول لك إن كان في حاجة اسمها عهدة عمرية وإن المسلمين دخلوا فلسطين بالبوس والأحضان. الوثائق اللي اتكتبت في نفس الوقت اللي دخل فيه المسلمين فلسطين على إيد المؤرخين اللي كانوا عايشين في فلسطين نفسها بتقول عكس الكلام ده، بغض النظر على ان العهده العمريه دي اساسا مليانه عنصريه، زي مثلا ان ممنوع المسيحيين يبنوا اي كنايس جديده او ممنوع يصلحوا الكنايس اللي هي اتدمرت من احتلال المسلمين، او لو في مسلم عايز يخش اي كنيسه كده بمزاجه. خد يا جدع انت رايح فين؟ المسيحيين لازم يفتحوا له الكنيسه ويقعدوه وياكلوه ويشربوه كمان، او لو هو مثلا في مسلم دخل على مسيحيين ولقاهم قاعدين وهو عايز يقعد المسيحيين لازم يقوموا ويقعدوه. You are what I say you are. او مثال تاني بقى على الكذب في التاريخ، قصه عمه ابراهيم الحبشي اللي في يوم من الايام راح عشان يهدم الكعبه، راح الاله مجهز الطيور اللي عنده وقال لهم بعت له شويه طيور عشان تحدف عليه طوب. طبعا اي شخص ماشي بالعقل وبالعلم في حياته هيعرف ان القصه دي مجرد اسطوره، مفيش حاجه اسمها الاله يبعت شويه طيور عشان تحدف على الناس طوب عشان يحمي شويه حجاره. بس كفايه كذب. لكن لو انت ما بقتش عارف تفرق ما بين الحقيقي والخيالي في حياتك فممكن تسال نفسك سؤال بسيط قوي، ليه الاله ما بعتش الطيور ديت لما الكعبه اتهدد بعد موت محمد ب50 سنه، او لما اتهدد مره تانية على ايد الحجاج بن يوسف الثقفي بعد موت محمد ب60 سنه، او بعد 300 سنه من موت محمد لما القرامطه دخلوا الكعبه وذبحوا الحجاج كلهم ورموا جثثهم في بير زمزم وسرقوا الحجر الاسود وفضل عندهم 20 سنه، لدرجه ان محدش يعرف في الاخر هل الحجر اللي رجع دوت هو الحجر اللي اتاخد ولا حجر تاني مزور. او يا عمي سنه 1979 لما شويه اخوان مسلمين دخلوا الكعبه وفتحوا النار على كل الناس اللي كانوا بيحجوا هناك وقتلوا 382 شخص واكثر من 1000 شخص اتضرب بالنار. او سنه 1996 لما الكعبه دي اتهدت كلها كده وتساوت بالارض وجابوا شويه عمال يبنوها من جديد من الارضيه للحيطان للسقف ومفيش فيها اي حاجه فضلت قديمه الا بس الحجر الاسود اللي هو اساسا محدش يعرف اذا كان الاصلي ولا واحد تاني مزور. اسأل نفسك اشمعنى الاله بعت طيور تحدف طوب على ابراهيم لما ما كانش فيه اي ادله تاريخيه تثبت ان الكلام ده فعلا حصل، بس اول ما اصبح فيه هناك شهود وتاريخ لاي حدث بيحصل ما بعتش اي حاجه وتهدت الكعبه بعدها على الاقل 12 مره. الكعبه اللي انت بتحوش فلوس عمرك عليها دي عشان تروح هناك تعيط وانت متخيل ان عمو ادم هو اللي بناها، دي حرفيا لسه مبنيه من 20 سنه، انت البيت اللي انت عايش فيه اساسا غالبا اقدم منها. دي تهمه محاوله قلب نظام الحكم، تعريض امن البلاد للخطر، المساس بالامن القومي، وده كله كده اعدام. أما عن الأحاديث المتناقضة في البخاري فأساساً إن كان في حاجة واحدة بتميز الكتاب ده فهي الأحاديث المتناقضة ما بينها وما بين بعضها. أمال إيه؟ في أحاديث كتير بتحكي عن طقوس معينة بس بتبقى مختلفة ما بينها. Fuckers hate us cause they ain't us. They hate us cause we ain't us. وفي تناقضات في حاجات واضحة جدا زي مثلا عمر الرسول لما مات، أنت فاكر إنه كان عنده 63 سنة لما مات صح؟
بس في الحقيقه ان محدش يعرف. البخاري مره يقول لك 60 ومره يقول لك 63 ويجي بعده واحد اسمه مسلم الحجاج يقول لك لا ده مات على 65. ده غير انه برضه في حديث ثاني بيقول 60. او مثلا مده قعاده في مكه، في احاديث البخاري بتقول ده قعد 10 سنين، بس في احاديث ثانيه برضه البخاري بتقول قعد 13 سنه، وفي احاديث بقى ثالثه المسلم بتقول لك لا ده قعد 15 سنه. والمفروض الاحاديث دي كلها صحيحه واصحابها كلهم صادقين ما بيغلطوش، وكتبهم كلها ما فيهاش ولا غلطه واحده. انا كده بدات اتوغوش. مثال تاني للتناقض، مثلا قصه مذكوره في البخاري ان كانت في جاريه الرسول حب ينام معاها في بيت مراته اللي هي اميمه بنت شرحيل، فالرسول قال للجاريه دي ايه؟ قال لها سيبي نفسك ليا، ده احنا الليله ليلتنا. قالت له هو ينفع الملكه تسيب نفسها لحته سوقه؟ وصفت الرسول بالسوقي، فراح الرسول رفع ايده عشان يضربها، قالت له اعوذ بالله منك. انت بتصدق؟ يا عليك، ده انا بهزر. طب معلش يعني واحد يجي يقول لي ازاي هي قالت له اعوذ بالله منك اذا كان اللي قدامها ده المفروض انه الرسول من عند الله ذات نفسه؟ ده لأن اسم الله نفسه في الحقيقة مش إله إسلامي. What the fuck are you talking about? الله ده اسم إله من ضمن الآلهة اللي كان بيعبدها العرب من قبل ما يتولد محمد أصلا. المهم بعد ما قالت له إزاي الملكة تسيب نفسها لحتة سوقة، راح محمد طلع من الأوضة ونادى على واحد اسمه أباسيد وقال له لبسها وروحها عند أهلها. واللي يعرف يخرجني يفرجني. التناقض هنا بقى إن نفس القصة دي مذكورة في صحيح البخاري تاني برضه، بس المرة دي بدل ما كانت جارية في بيت مراته أميمة بنت شرحيل كانت مراته نفسها أميمة بنت شرحيل. القصة اتكررت مرتين بالحرف بشخصيتين مختلفتين، فمنطقيا لازم تكون على الأقل واحدة منهم كذب إن لم يكن الاتنين، لأن لو أنت مسلم بتفكر المفروض تفهم إن مفيش رسول عاقل هينام مع جارية، ده على افتراض إن كان في حاجة اسمها رسول أصلا. I get you. برضه في أحاديث تانية كان بيتسأل فيها إيه أفضل أعمال، مرة يقول لك أفضل عمل هو الإيمان بالله ثم الجهاد ثم الحج، مرة تانية يقول لك أفضل عمل هو الصلاة على وقتها ثم بر الوالدين، مرة تالتة يقول لك أفضل عمل هو الجهاد. يعني ما هو يا إما أنت عارف إيه هو أفضل عمل فتقوله لنا عشان نعمله، يا إما ما تفتيش يا بخاري ولا ايه؟ جاي يستظرف يا ماما بس ظريف الحقيقه لطيف. لو عايز بقى تتاكد ان الاحاديث دي مش بس متناقضه بل اغلبها متالف، تعال اقول لك على حديث جميل كده. الحديث بيقول ان كان يا مكان لما يحلى الكلام في يوم من الايام كان في واحد اسمه عبد الله بن سلام سمع كتير قوي عن واحد عمال يقول انا نبي انا نبي، حب يروح يشوفه بنفسه بيتاكد، ما هو مش كل شويه يطلع واحد يقول لك انا نبي. كلكم بتقولوا كده وانتوا قتله صفقة. فراح لمحمد وقال له انا هسألك 3 أسئلة بس محدش يعرف اجابتهم الا ولازم يكون نبي، اتفضل اسأل. قال له اول سؤال ايه هي اول علامات الساعة؟ وايه هو اول طعام اهل الجنة؟ وايه اللي بيخلي الولد يطلع شبه الام او شبه الاب؟ فمحمد استنى شوية كده بعدين قال له انا جبريل لسه نازل دلوقتي ومديني الاجابات، الاجابات بتاعتك هي كذا كذا كذا. وطبعا كما هو متوقع من القصة يا حبايبي ايه اللي هيحصل؟ اكيد طبعا الشخص اللي اسمه عبد الله بن سلام اسلم في لحظتها طبعا. بس في الحقيقه كل المطلوب منك هو 5 ثواني بس عشان تعرف ان الحديث دوت من خيال المؤلف. ليه بقى؟ ازاي عبد الله بن سلام عرف ان الاجابات دي صح؟ ازاي عرف؟ الا في حاله لو كان هو بنفسه رسول، هو بنفسه قال ان مفيش حد يعرف الاجابات دي الا ولازم يكون رسول. Because I'm a genius. ولو افترضنا انه ما كانش عارف الاجابات بس اسلم لمجرد ان محمد جاوبه خلاص، يعني هل هو غبي عشان يسلم لمجرد ان في واحد اداله اجابات وخلاص؟ ده امارة ايه؟ ولا كمان عبيط يعني؟ ما كان ممكن تكون تأليف من دماغه، لان الاجابه الاولى اساسا ما فيش دليل على صدقها، والاجابه الثانيه انت بتتكلم عن حاجه خياليه، والاجابه الثالثه محمد كان جاوبه فيها ان لو مني الرجل كان اكتر من ماء الانثى في الرحم فكده يبقى الولد هيطلع شبه الاب، ولو العكس فكده هيطلع شبه الام. وده طبعا يعني كلام كنافة بالملوخية، كلام غير علمي تماما وخاطئ. الحديث متألف لغرض واحد بس وهو تعظيم محمد وتأليف قصة تثبت للعامة من الشعب انه نبي. So basically you can eat from any tree you want except this one. Can we sit underneath it? You know, I would just not go near it at all. وطبعا لو حبينا نتكلم عن احاديث الكنافه بالملوخيه فمش هنشبع. هتلاقي مثلا عندك احاديث بتقول ان لما الواحد يصحى من النوم لازم ينفخ في مناخيره 3 مرات عشان الشيطان بيكون نايم في فتحه من الفتحتين، او ان الاله بيحب العطس بس مش بيحب ان حد يتاوب، او ان لما الواحد يمرض ياخد له شويه حبه بركه او شويه عسل او بلح، او لما الدبانه تقع في طبق اغمسها كلها ما ترميهاش. هو البانجو اشتغل هنا كمان؟ كل الكلام ده عباره عن تخاريف وهبل، ثقافات شعبيه كانت موجوده ساعتها زي اي ثقافات شعبيه موجوده في مجتمع منتشر فيه الجهل، لكن كانت بتنسب لمحمد لانهم كانوا عايزين يخلوه هو مصدر التعليم دي، كانوا عايزين يعظموه. زي مثلا لما كانوا بيقولوا انه بينام مع 6 نسوان في ليله واحده، او ان قوته الجنسيه بتعادل 4000 راجل، لدرجه ان لا مؤاخذه السبرم بتاعه كان بيبان من جلابيته من قدره جماعه. ده العادي يعني. عادي؟
عمرك سألت نفسك ايه لازمة الاحاديث دي؟ يعني انا هستفيد ايه كشخص عايش في عصر ايلون ماسك وبيل جيتس وستيفن هوكينج؟ انا هستفيد ايه؟ الاحاديث دي ملهاش اي 30 لازمه غير انها بتعظمه. زي مثلا لما يقولوا لك ان البخيل هو اللي يسمع اسم محمد وما يصليش عليه، عايزين يعظموه، مع انك لو سمعت اسم الله ذات نفسه ما بتقولش حاجه. ما تصلي على سيدنا النبي صلى الله عليه واله وصحبه وسلم، زيد النبي صلى الله عليه واله وصحبه وسلم، زيد صلاه على النبي. اما بقى موضوع ليه الاحاديث دي اسمها صحيحه، فالبخاري واللي قالوا انهم كانوا بيجمعوا الاحاديث عشان يخلوا الناس تصدق الاحاديث اللي هم بيكتبوها وينسوا الاف الاحاديث التانية اللي غيرهم كان عمال يكتبها، فكانوا بيقولوا انهم بيفرقوا ما بين الحديث الصحيح والحديث المشكوك فيه بانهم بيتتبعوا مين اللي قالوا. ان احنا سمعنا فلان بيقول انه سمع من فلان عن فلان، ان فلان بيقول عن فلان انه سمع من فلان انه سمع محمد بيقول كذا، او ما يسمى بالسند. باتريشيا كورون مؤرخة وعالمة باللغات الشرقية قالت ان من بعد موت محمد بشويه كانت في شويه احاديث قليله كده الناس بتتداولها، وكانت في محاولات من الناس لايجاد مصدر للي طلعوا الاحاديث ديت. ورغم ان الناس اللي كانت بتحاول ديت قريبين من وقت موت محمد، الا انهم ما كانوش قادرين يعرفوا مين اللي نقل الاحاديث ديت بالتتابع لحد وقت موت محمد. يعني رغم ان المده اللي ما بينهم وما بين موت محمد قصيره، الا انهم ما قدروش يعرفوا مين مصدرها. عشان كده ظهور ناس بعديهم ب 200 سنه تيجي تقول لك احنا عندنا عشرات الالاف من الاحاديث وعارفين اسنادهم بالكامل لحد الشخص اللي سمعها بنفسه من محمد، دي اكبر دليل على ان الاحاديث دي متالفه والاسنادات دي متفبركه. بعد موت الرسول ولمدة 100 سنة كاملة ما كانش في حد مهتم بانه يجمع اللي قاله محمد خالص. الاحاديث دي بدأت تظهر في عز الصراع السياسي ما بين الدولة الاموية والعباسيين اللي كانوا عايزين ينقلبوا على الامويين عشان ياخدوا الحكم منهم. شكلك فاهم يا نصر. الامويين كانوا بيهاجموا العباسيين وبيقولوا انهم ضد الدين لانهم مش راضيين بالخليفة الاموي بتاعهم، وكانوا بيألفوا كلام او ما يسمى بعدين بالاحاديث على لسان محمد تثبت ان اللي بيعملوا العباسيين ده ضد الدين، والعباسيين من الناحية التانية يسكتوا؟ لا برضه كانوا برضه بيألفوا احاديث عشان يخلوا الناس تكره الامويين ويثبتوا ان اللي بيعملوا الامويين هو اللي ضد الدين. انت ما قلتليش الكلام ده يا حاج، انت عمال تفاجئ فيا ليه؟ محمد بن شهاب الزهري ده واحد تم تجنيده في الدولة الاموية اثناء حكم عبد الملك بن مروان عشان يألف احاديث. قال بنفسه ان الامراء الامويين كانوا بيخلوا الناس تألف احاديث. Could you explain that to us a little more? تأليف الاحاديث كان سبب رئيسي في ان المسلمين يخشوا الدول دي كلها في فترة من الفترات. الحكام المسلمين كانوا بيألفوا احاديث وينسبوها لمحمد عشان يوضحوا لعامة الشعب واجب الاحتلال، اقصد الجهاد، وان الموت في الحرب دي اعظم حاجة. يا ابني ده انت لو مت في الحرب هتنام مع نسوان، 72 حرية يا ابني ده الرسول قال ان الشهادة دي اجمل حاجة يا ابني، الشهادة الجهاد كله عشان الناس تروح تحارب. أما تحبون لقاء الحور العين؟ ايه مالك مخستع كده مش تشرب. الحديث مثلا بيحكي عن قصة حصار المدينة على ايد قريش. بعد ما محمد امر الناس بانهم يحفروا خندق حوالين المدينة، محمد حب يساعد الناس وهم بيكسروا صخرة كانت كبيرة كده شوية عليهم، فضرب 3 ضربات على الصخرة، وكان كل ما يضرب ضربة يطلع من الصخرة نور. فمحمد كأنه شاف المستقبل ساعتها، قال لهم ان الضربة الاولى معناته ان الاله هيفتح له اليمن، والثانية معناته ان الاله هيفتح له بلاد الغرب، والثالثة معناته ان الاله هيفتح له بلاد الشرق. نايس. الحديث اتألف لأن الحكام كانوا عايزين يحتلوا الدول المذكورة دي. I see that now. في حديث تاني بقى اتذكرت فيه نفس القصة، بس المرة دي اتغيرت الدول وتعدلت شوية، بقت أصول الحيرة في جنوب العراق ومدن كسرى وصنعاء. الأحاديث كانت بتتعدل على حسب الدول اللي الحكام بمزاجهم عايزين يحتلوها. لها الشهادة يا عباد الله. كلام نعمة تفحت. دي كانت بداية الأحاديث، أغراض سياسية. بس بعد كده بقى لما زادت أهمية الأحاديث دي عند الشعب نفسه، والناس بدأت تهتم بمحمد قوي لدرجة انهم كانوا عايزين يعرفوا هو بياكل بأنهي ايد وبيعمل حمام وهو واقف ولا قاعد. الاموات يا جودة ما بيعوزوش حمام. بدأت تستخدم في ضبط الشعب نفسه. في حكام ألفوا أحاديث عن قتل أي حد يخرج على الحاكم أو يعترض عليه وإن ده ضد الدين، وفي ألفوا أحاديث عن إباحة السبي، مثلا إن المسلمين لما يحتلوا دولة محلل ليهم إنهم ياخدوا نساء الدولة ديت وبناتهم سبايا وجواري عندهم عشان يتلذذوا بيهم جنسيا. ويجي واحد بعد كده حبيب امه يقول لك ايه، ان دي علامه من علامات الرحمه في الاسلام، بدل ما نقتلهم نغتصبهم بس. يا فرحه امك بيك يا
والكلام مش بس بينطبق على البخاري، خلي بالك ده بينطبق على اي كتاب فيه احاديث، لان كلهم ناسخين من البخاري. مثلا مسلم بن الحجاج اللي الف كتاب صحيح مسلم قال نفس الحدوته بتاعت البخاري عشان الناس تصدقه. قال لك انا لفيت الجزيره العربيه كلها وسافرت مكه والمدينه والبصره وبغداد والكوفه ومصر وسوريا وفلسطين. هو انت مستعجل على ايه؟ وجمعت 300,000 حديث، وفي النهايه ما لقيتش بس غير 3000 حديث، كذبت 297,000 حديث. ابتدينا نستظرف. بغض النظر عن ان مفيش اساسا حد يعرف عدد الاحاديث اللي عملها كانوا كام، ناس تقول لك 3000 وناس تقول لك 4000 وناس تقول لك 7000 وناس تقول لك 12,000. طب اعمل ايه؟ افتح عين واغمض عين؟ الامر معقد جدا، انا عارف. الفقه والشريعة والأحاديث والمتن والخصاصة والعلة والتفاسير. لا يا عم أنا هسيب الشيوخ هم اللي يقولوا لي إذا كان ينفع أصدق الكتاب ده ولا لا. العقل ما ينفعش من مصادر التشريع، لأن وظيفة العقل إزاي يطبق مصادر التشريع. في إيه يا ابن الكلب أنت يا جزمة؟ بس صدقني الأمر أتفه من كده بكتير. التعقيد موجود عند آلاف الأديان التانية. المسيحية مثلا فيها حاجات برضو معقدة زي السكسولوجية والبترولوجي والزوكسوباتري، بس مش معنى إن الشيء معقد ده يعني إنه ذات قيمة. God damn it, Gump! You're a goddamn genius. That's the most outstanding answer I've ever heard. الأحاديث مبنية على قصص ما فيهاش أي أدلة، ودي أول حاجة المفروض تخليك ما تصدقهاش. بس لو مصمم تصدقها فاعرف إن الأحاديث دي مش في صالح دينك، لأنك لو بصيت لها كإنسان محترم عايش في القرن ال21 هتعرف إن الأحاديث ديت بتشوه صورة محمد. الأحاديث فيها كلام دموي وغير منطقي وإباحي بصورة غير طبيعية، قتل، دم، حرق، غزو، سبي، نوم مع جواري، شهوة جنسية غير متزنة، وهوموفوبيا، حاجات ما ينفعش تتقال على إنسان طبيعي، مش على شخص بيتقال إنه نازل من عند اللي عمل الكون ده. إذن الأحاديث ما كانش الغرض من كتابتها إنها تكون مصدر تاريخي لتعليم الإسلام، بل كانت ضرورة للحكام عشان يعرفوا يحكموا. بدون قصص عن إيه اللي المفروض يتعمل وإيه اللي ما يتعملش الحكام ما كانوش هيعرفوا يضبطوا الشعب. بدون تأليف قصص عن محمد وهو بيقتل فلان أو بينمع جواري أو بينمع سبايا أو بيطرد مراته عشان ما رضيش يتنم معاه أو بيتجوز طفلة، ما كانوش هيعرفوا يبرروا منطقية الأفعال دي، لأن هم نفسهم بيعملوها أو عايزين يعملوها. عقد النبي صلى الله عليه وسلم على عائشة وهي بنت 6 سنين وبنى بها وهي بنت 9 سنين. اربط اي حاجة وقول الرسول كان بيعملها وكله هيخاف يقول انك غلط، لحد ما معيار الصواب والخطأ ينهار في المجتمع والناس ما تبقاش ماشية بعقلها، بل تبقى ماشية بكتب موروثة تقول لهم اعملوا كذا وما تعملوش كذا. وده كان مدخل الحكام للشعب عشان يوهموهم بأهمية وجود الأحاديث. مش مهم تكون الأحاديث غير منطقية أو غير علمية أو دموية أو إباحية، المهم إن في تعاليم ولازم تمشي عليها وإلا هتبقى كافر. وخد آدي حديث اهو بيقول إنك لو كافر المفروض تتقتل. If you take away nothing else from my class, from this experience, let it be this. If you're not a genius, don't bother.